Bonjour، اليوم راح ندير لكم nettoyage de peau. ماما ما مشطتش شعرها. سلام البنات، ان شاء الله راكم كامل bien. Moi ça va الحمد لله. اسمحوا لي، désolée désolée désolée، راني مقصرة معاكم parce que مانيش نقدر نوفق بين les vidéos اللي راني نديرهم في الفيسبوك ولا هنايا في اليوتيوب. تاع الفيسبوك كي ندير في اليوتيوب بزاف يقولوا لي نينا سمحتي فينا، والعكس صحيح. Donc ان شاء الله باذن الله من اليوم نولي ندير لكم زوج les vidéos في اليوتيوب وزوج les vidéos في الفيسبوك. La vidéo تاع اليوم دومونديتوها بزاف مني على تنظيف بشره عميق في البيت، كيفاش ديروه في الدار، كيفاش تنظفوا la peau تاعكم في الدار. Mais وشنو هاد اللي حنمد لكم دوكا، هاد التنظيف ديروه مرة في الشهر ماشي دائما. والقدم معنا على بالهم بلي je suis esthéticienne، donc في les soins، côté soins، كي نهضر لكم على produit ولا نمد لكم نصيحة ولا نمد لكم راي على كاش produit عن تجربه عن خبره، نكون déjà هاد العفسة يا مدوها لي des astuces، مدوها لي اللي قريت عندهم ولا اللي درت عندهم ال formation تاعي. تبعوا الخطوات، لازم تبعوا كل خطوة حنمدها لكم وما تستهزاو بحتى خطوة، هكا باش ينجح لكم ال nettoyage تاعكم في الدار بلا ما يدير لكم ni حب ni والو. اول خطوة ديروها قبل ما تبداو nettoyage de peau تاعكم، التنظيف العميق للبشره لازم يكون على اساس نظيف، لازم la peau تاعكم تكون propre تشعل باش تقدروا تبداو ديروا التنظيف تاعكم. L'étape الاولى اللي لازم ديروها، soit كنتو دايرين ماكياج ولا ماشي دايرين ماكياج، لازم تستعملوا مزيل ماكياج تنحوا به كلش، parce que ساعات même الصابون اللي تغسلوا به وجهكم ما ينحي لكمش كامل الماكياج. Donc لازم الخطوة الاساسية هذه اللي تبداو بها هي تستعملوا مزيل ماكياج. انايا حنستعمل هذا تاع فرفاشه، هذه قرعه جديدة mais انا استعملته déjà من قبل. اذا راكم شافين اللي متبعيني قدم على بالهم باللي سيت كامل les produits تاع فرفاشه ça fait bien longtemps، donc نعرف l'efficacité تاعو، على بالي بلي مليح ويوالم جميع انواع البشرة. الخطوة الثانية راني حنستعمل هاد la lotion، دوك نخليها لكم هنا تشوفوها، تاع la marque L'Oréal Skin Perfection، بزاف هايلة nettoyer la peau super bien، هكا باش نضمن بلي تنحالي كلش من la peau ديالي. الخطوة الثالثة واش ندير دوكا، نروح نغسل وجهي بالصابون اللي ما فين تغسلوا به. اذا كنتو تستعملوا صابون اغسلوا به، واذا كنتو تستعملوا gel nettoyant ثاني اغسلوا به. انايا نستعمل هاد le gel nettoyant تاع la marque Soleil d'Orient. قلت لكم مع هاد le gel nettoyant نستعمل هاد la brosse، هادية تاع la Foreo هذيك copie، donc نستعملها هادية باش nettoyer la peau تاعي. دوكا مرة غسلت وجهي تروحوا تحكموا، اذا عندكم هذوك les appareils تاع la vapeur استعملوها، تتباع واحد 250 260 تلقاوها عند les magasins cosmétiques، ولا ما عندكمش تحكموا. انا ندير قدره ندير فيها الماء نخليه يغلي مليح، comme انا عندي la peau grasse ندير فيه شوية jus citron، عصير ليمون، ونخليها تغلي مليح. ومن بعد كي تغلي نحيها من الفرنو وندير serviette فوق راسي ونخلي هذيك la vapeur يقيسها وجهي bien، genre تقيس هذيك la vapeur تدخل في وجهي bien واحد 10 الى 15 دقيقة حتى تشوفوا بلي وجهكم راهو بدا يعرق كامل. على bain de vapeur تاعنا واش نديرو دوكا، نروحو les points noirs. بزاف عندكم مشكل مع les points noirs، تقولوا لي نينا عطينا des masques ينحوهم des gommages. ما نكذبش عليكم عن تجربه ما كاش طريقه تنحي الرؤوس السوداء كيما هاد الطريقة اللي نحوريها لكم. غير تكملوا ديروا la vapeur تاعكم، واش ديروا تحكموا. Bon انا عندي هاد ال pochette تجي هكا فيها الداخل coupe-ongles، فيها مقص، فيها هادوما تاع التفارتين، فيها la lime، فيها بزاف les outils اللي تسحقوهم. Donc هذه ننصحكم بها تشروها، هذه مشيتاش غالية، شريتها 65000 في Alger Centre. Donc نتوما اذا لقيتوهم غير شرو وحده parce que تسحقوها. وفيها تلقاو هدايا اللي يجي هكا تاع les points noirs، اللي نحي les points noirs. Donc نخليه لكم تشوفوه bien، تجي فيه من فوق هكاك شغل دويره، ومن هنايا فيه شغل لبره صغيرة. Cosmétiques تلقاوهم يتباعوا وحدهم، يجي un paquet فيه واقع 5 ولا 6 تلقاوه ب 300 دينار، سما تلقاوه 30000. كيفاش تستعملوه؟ دوكا انا درت bain de vapeur تاعي، تبداو هكا تعبزو وتنحو كامل كامل les points noirs. صدقوني البنات هذه هي احسن طريقه تنحو بها les points noirs تاعكم، احسن طريقه، parce que même ديروا des gommages ولا des masques ماهمش حينحي لكم les points noirs، ولا نحوهم لكم ينحو لكم غير شوية كامل. هذه حاجة تسوقوا بها المنتجات تاعهم. انا pour moi les هادوما les outils هادوما لي جو هكذايا، هادوما ينحو كلش، les points noirs هادوك الرؤوس البيضاء ثاني ينحو لكم كلش. دوكا مر ما نحيت الرؤوس السوداء تاعي، c'est bon خلاص راحوا لي كامل les points noirs. واش ندير؟ نروح ندير un gommage. دوكا نصيحة اللي نمدها لكم انا، ما تعاودوش ديروا bain de vapeur وموراه directement ديروا le gommage، parce que اذا كانت عندكم la peau sensible ولا حيحرقكم، حيدير لكم les rougeurs، وهادو هما السبات اللي يخلوا كل ما ديروا nettoyage de peau تشوفوا بلي خرجوا لكم des rougeurs ولا des boutons. donc خلوا قسمه تنحوا les points noirs تاعكم، بعدك روحوا استعملوا ال gommage. هذه هي الطريقة اللي انا ما نستعملها وتخرج عليا. دوكا راني حنستعمل gommage exfoliant، ما gommage اللي هو déjà مقشر قوي للبشره. انا حنستعمل هذا تاع اليس، بزاف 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 هاي. دوك نخلي لكم هنا تشوفوه، وماشي غالي وكبير، يشد لكم بزاف، يدير 45000 وتلقاوه في كامل المحلات. حاجة واحدة اخرى ثاني نقولها لكم، انا دوكا كان ندير برك في ونفيلمي مانيش à l'aise اللي راني ندير هكا، sinon نتوما تبداو nettoyage تاعكم يبدا من le cou ويطلع، parce que الرقبة ثاني لازم ديروا لها les soins، ولازم تجو كي ديروا nettoyage de peau لازم تجوزوا على الرقبة تاعكم. donc تكونوا هنا لابسين ديكولتي وتخدموا الرقبة تاعكم ثاني. بعد 2 دقائق من ما خليت ال gommage تاعي في وجهي، نروح نحكم هاد la brosse اللي وريتها لكم في الاول، فيها ال côté هذا رقيق اللي تغسلوا به وجهكم، وفيها هاد le côté الخشن اللي ديروا به le gommage. donc انايا ندير le gommage تاعي بها. نصيحة واحدة اخرى نمدها لكم، بين كل خطوة وخطوه غسلوا بماء دافي ماشي بماء بارد، باش ما تعاودوش تغلقوا المسامات تاعكم. وثاني حاجة نسيت ما قلتها لكمش في الاول، استعملوا المنتجات اللي يخرجوا لكم على type de peau تاعكم، تسمى كل وحده تشري على حساب type de peau تاعها. انا عندي la peau grasse راني نستعمل في هذه المنتجات، نتوما اشروا على حساب type de peau تاعكم. في الماسك تاعي شمختو وجهي شوية، نديتو، ونعاود نحكم la brosse تاعي ونكمل نقوميه، parce que قلت لكم مازلنا غير مع التقشير. دوكا مور ما غسلت وجهي la peau تاعي راهي lisse lisse lisse، ما تقدروش تيماجينيو كيفاش la peau تاعي راهي grave رطبه. دوكا واش نروح ندير؟ نروح نستعمل هاد le masque détox تاع L'Oréal. Voilà, c'est un masque noir détox اللي تغسلوه normal ماشي peel-off. بزاف هايل هذا ثاني. علاش détox لازم نستعملوه مور هدايا؟ Parce que دوكا كملنا التقشير، دوكا نروحو وشنو ندير لك ماسك، قول نروحو نخرجو السموم لي في la peau تاعنا. C'est pour ça يسموه masque détox، ما يديتوكسيفينا la peau تاعنا. Donc دوك نخلي لكم هنا باش تشوفوه ثاني. حبيت نقول لكم حاجة، اذا جاوكم هاد les masques غاليين هدايا تقدروا ترومبلاسيوه ب le masque تاع اليس هذاك ال noir، parce que يمد le même effet. دوكا شللت وجهي c'est bon. دوكا نحن نمد لكم astuce لي بزاف بزاف مفيدة. انايا كي درت formation تاعي تاع l'esthétique درتها عند وحده marocaine ومدت لي هاد l'astuce وصح خرجت عليا. C'est pour ça الحمد لله jamais ما كان عندي les problèmes، le problème تاع les taches في la peau تاعي، genre les taches هذوك brunes تاع الشمس ولا. وثاني انا عندي لهنايا شوية هذوك. شغل يشبهوا تاع الرواجه، هذوك اللي هنايا ما يبانوش بزاف، هذوك ما يتنحاوش البنات باش تكونوا على بالكم. mais هذوك تاع الكلف، اللي عندهم الكلف ولا اللي عندهم البقع الداكنة في وجهها، ça ديروا هاد l'astuce في وسط nettoyage de peau تاعكم وتشوفوا ال résultat. واش نديروا قبل ما نغلقوا المسامات تاعنا؟ لازم المسامات تاعنا يكونوا مفتوحين. دوكا مازال المسامات تاعنا مفتوحين. نحكم une crème éclaircissante، اي crème éclaircissante تكونوا دايرين فيها confiance، على بالكم بلي efficace. Donc انايا نستعمل toujours، نستعمل هاد la crème éclaircissante تاع la marque Dolmen. نحكم le pinceau تاعي وندير منها une couche. هي c'est une crème اللي نستعملوها كل يوم في الليل، parce que les crèmes éclaircissantes pardon تستعملوهم في الليل. Donc انا ندير منها une couche خشينه، voilà، نديرها في كامل le visage تاعي باش نبيض le visage تاعي ونوحد اللون تاع البشرة تاعي. Voilà، بزاف هايلة هاد la crème éclaircissante، وهاد la marque يخدموا des produits bio. اذا ما تعرفوهاش تلقاوها، دوك نخلي لكم la page Facebook تاعهم في صندوق الوصف، دخلوا تما تلقاو les points de vente وين تلقاوها تتباع، ولا سقسوهم في la page. Voilà، après 15 minutes كيفاش شربتها la peau تاعي، شربتها super bien. دوكا نروح نغسل ونعاود نولي ليكم. دوكا راني حنستعمل هاد le masque، يجي هكا، هاد le masque تاع سيليكون تاع la marque Soleil d'Orient. Soleil d'Orient تلقاوها في centre commercial زمزم تاع سيدي يحيى، و en même temps عندها تبيع en ligne تاني. دوك نخلي لكم تاني في صندوق الوصف تلقاو la page Facebook تاعها وال compte Instagram تاعها. شوية من هاد la poudre هكذا، parce que يجي en poudre. Après نخلطوه، تحبوا تخلطوه بالماء، تحبوا تخلطوه بالماء ورد، انا نستعمل ماء ورد. Pour l'eau de rose ولا الماء ورد ننصحكم بزاف بهاد la marque اللي اسمها ليزاس. Voilà، راكم تشوفوا فيه بزاف بزاف هايل. Voilà كيفاش يولي. تقعدوا تخلطوا البنات، خلطوه bien حتى يروحوا له كامل هذوك les grumeaux اللي دايرهم. Voilà، après تابليكيوه في le visage ديالكم. باش يتنحى le masque هذاك اللي جاي en silicone تاع Soleil d'Orient. Voilà، يولي بارد فوق وجهكم. هدايا مور ما ديروا épilation ولا تاني بزاف هايل، il apaise la peau. Donc voilà كيفاش يجي شغل en silicone. Voilà، كملت nettoyage de peau تاعي. دوك لازم نستعمل un masque اللي يغلق لي les pores تاعي، en même temps يدغاتي لي la peau تاعي ويغديها لي bien. انا حنستعمل هاد le masque تاع اليس، بزاف هايل. هو و le gommage تاعو، عنده ال gommage تاعو، mais انايا دوكا اليوم حنستعمل غير le masque هدايا pour tout type de peau، il hydrate la peau super bien، يعاونكم باش يغلق لكم les pores تاعكم vraiment بزاف هايل. En plus ماشي غالي، وقال يدير 55000 هكاك، تلقاوه partout في كامل les magasins cosmétiques. Alors دوكا مور ما غسلت وجهي بماء بارد، لازم تغسلو بماء بارد ماشي tiède. شنو هذا؟ ماشي tiède وماشي دافي، لازم يكون بارد، ماشي من الفريجيدار، من العين. دوكا غادي حنعاود نستعمل l'eau de rose. Mais هاد l'eau de rose تلقاوه في كامل les magasins cosmétiques، en plus même les filles عندهم la peau sensible ما لازمش تستعملوا des produits اللي يكونوا فيهم l'alcool، parce que دوكا كاين هذيك الطرات لقيت بواحد l'eau de rose فيه l'alcool كي شفت les ingrédients، هدايا 0% alcool، ما فيهش كامل l'alcool، وتلقاوه partout يدير 15000. Voilà، donc ننصحكم به كامل انواع البشرة، اللي عندها la peau grasse، اللي عندها la peau sensible كامل. Voilà، انا واش راني حندير؟ حنستعمل قبل هاد le sérum pour le visage تاع la marque La Roche-Posay. استعملوا اي sérum pour le visage، كاين même هذوك les sérums تاع Vague d'éclat تاع اليس يديروا وقيله 45000 ثاني بزاف هايلين، donc تقدروا ترومبلاسيوه بهم. مور مور le sérum راني حندير ma crème contour des yeux تاع la marque L'Oréal اسمها Revitalift، هضرت لكم عليها في la page Facebook، دوك نخلي لكم le lien تاع la vidéo لهنايا. دوكا نروحو la crème hydratante. انا حنستعمل هاد la crème hydratante تاع la marque Soleil d'Orient، هضرت لكم عليها plusieurs fois، قلت لكم meilleure crème hydratante سيتها في حياتي. Déjà le pot تاعها قد الدنيا كبير، c'est une crème de soin en même temps crème hydratante. شوفوا c'est bon راني قريب نلحق للنص تاعها، بزاف هايلة. Bon دات لي منها بنت اختي شوية، ساره ديتي لي la crème hydratante ما تكذبيش. Voilà les filles، هكا تكونوا كملتوا nettoyage de peau تاعكم. انا ثاني كون كملت nettoyage تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. واللي عندهم des questions على les prix وين يلقاو les produits كامل، دوك تلقاو كلش صندوق الوصف، نخلي لكم كلش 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 وين تلقاوهم les prix وكاع. Voilà ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo كيما قلت لكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا يا لو كان شوية. Sinon نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم، bye bye.